لا ترى مسج والله من الصبح مقابل التلفزيون متابع الكرتون، تطيخها تابع اللعب، عوف الكرتون مالك. هذا التلفزيون مو مالك، سمعت؟ وثاني شغله هذا مو اسمه افلام كرتون، هذا اسمه انمي. اسمه انمي؟ لا، اسمه افلام كرتون. هاي الانمي مالتكم منين جبتوها ما اعرف انا. حبيبي انت معلوماتك غلط، هذا مو اسمه افلام كرتون، اسمه انمي. هذا الكرتون منين جايبه ما اعرف، ابو راس المربع. اوه لا، مو مثل من يقول تجاهل الحمير تعيش امير، لا اسمه افلام كرتون. وانطيني الريموت احسن لا كسر راسك. والله تكسر راسي، شوف اني اخاف منك اني. حبيبي بابا موجود، هسه اصيح عليك بابا. يا الله خير ابني، شكو ليش صوتك عالي؟ اقول لك بابا احكي ويا اخوي هيمو، انا دا اتابع انمي ايد التلفزيون، يقول اذا ما تعطيني الريموت اكسر راسك. يا بابا يعني ما يصير هيك، من الصبح متابع لهذا افلام الكرتون مثل ما يسميه هو انمي، ما اعرف نطلع هذا الاسم، لا اقدر اشوف مباراة، لا اقدر اشوف اللعبة، هاي مو وضعيها وياه. انت تحكي صدق حاط عقلك ويا اخوك الصغير، خليه يتابع هذا الننني ما اعرف البيمن ما اعرف انمي ما اعرف شو اسمه. امشي روح نغسل السيارة يلا حيوان. هاي عادتك عون طلعت فرعون، ماشي على ما تطلع برا اذا ما اشك حلقك ابو الانمي.